يا صاحب الجمال يا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر يا نبي يا رسول يا حبيب السلام عليك صلوات الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللَّهُ صَلِّ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ سَيِّدِنَا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله سيدنا فهو الذي تم معناه وسورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم اللهم مولانا محمد وعلى آل سيدنا هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتهم اللهم صل على سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وأن الإرباز بن السارية رضي الله تعالى عنه قال قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إني عبد الله وخاتم النبيين وإن آدم لمنجدل في تينته وفي آخر الحديث أن أم رسول الله صلى الله عليه وسلم رأت حين وضعته نورا أضاءت له قصور الشام ورؤية في مواهب الْدُنْيَا عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنهما قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بأبي أنت أمي أخبرني أن أول شيء خلقه الله تعالى قبل الأشياء قال يا جابر إن الله تعالى خلق قبل الأشياء نور نبيك من نوره فجعل ذلك النور يدور بالقدرة حيث شاء الله تعالى ختم الله بمحمد صلى الله عليه وسلم النبوة وحكم لا نبي بعده وأعلن في القرآن بالبرهان أن محمدًا صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين والمرسلين قبل خمس عشرة مئات سنة يا معشر الحاضرين صلوا على نبيكم وسلموا تسليمًا كثيرًا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب صلوات الله. يا صاحب الجمال، يا سيد البشر، من وجهك المنير، لقد نور القمر يا نبي. يا رسول الله يا حبيب سلام عليك صلوات الله لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد زخد بزرگ آپ ہی کسا مختصر یا نبی اللہ <سلام> علیہ وسلم یا <يا> رسول یا <سلام عليکا> <يا> حبیب سلام علیہ <عليکا> وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ختم الله به النبوه وحكم لا نبي بعده يا نبي. بلاغ गलोला بكماله कमाली ही कशा फल तूं जां बि जमाली आ, सुनत जमी औख साली हाल ही भला